صباح الخير أو مساء الخير عليكم حبايبي أصحاب مواليد برج الجوزاء. هنشوف دلوقتي توقعاتك، هنشوف ايه الأخبار عندك، هنعرف التوقعات بتاعتك. انزلوا باللايك الجميل، ولو أول مرة بتنور قناتي اشترك بالقناة، فعل الجرس على الكل عشان يوصلك مني دايما كل جديد بقدمه. طبعا حبايبي القراءة دي بتكون قراءة عامة، يعني مستحيل تنطبق مع كل الناس، ولكن بتنطبق مع جنسين رجل وامرأة ولجميع الأعمار. حبايبي الغاليين، تاريخ مواليد برج الجوزاء بتبدأ من 21 مايو لحد 20 يونيو. برج الجوزاء هو برج هوائي دايما في حركة، مليان طاقة وكلام وأفكار ومشاعر متناقضة في لحظة واحدة، واللي مهما حاولت تفهمه دايما بيسيبك في حيرة، لأنه دايما عنده وش تاني للحكاية. النهاردة يا جوزاء يوم متقلب بس مش سلبي، يوم مليان أحداث وتفاصيل. ممكن يبقى متعب شوية في بدايته، بس في آخره في مكافأة صغيرة كده من القدر. برج الجوزاء القمر النهاردة موجود في بيتك السادس، بيت الشغل والجهد والمسؤوليات، وده معناه إنك داخل على يوم محتاج منك طاقة وتنظيم وتركيز. في حاجة في الشغل كانت واقفة بقالها فترة هتبتدي تتحرك النهاردة، خصوصا حوالين نص اليوم. في كمان شخص في الشغل أو في مجالك بيحاول يلف ويدور حواليك، يمكن يراقبك أو بيقلدك أو بيحاول ياخد مكانك في حاجة، بس خليك ذكي وما تخليش ده يأثر عليك. الفلك بيقولك خليك عاقل وهادي، وخد بالك من كلامك، لأن كلمة صغيرة منك النهاردة ممكن تتفسر غلط أو تتحسب ضدك. لو في مشروع أو فكرة بتجهزها استنى عليها يومين لحد لما القمر يتحرك من البيت السادس، وساعتها الطاقة هتبقى أخف وأنضف. أما لو بتدور على شغل، في فرصة جاية من شخص برج ناري أسد أو قوس هتفتح لك باب كويس جدا خلال يومين. اللي شغال في مجال الإعلام أو المبيعات أو التسويق هيكون عنده نهار مليان مكالمات واتصالات مهمة، فخليك يقظ وبلاش كسل. اوعى تكسل يا برج الجوزاء. برج الجوزاء انت معروف انك اجتماعي، بس النهاردة فيك لمحة يعني من العصبية، ممكن تتنرفز بسرعة على حد من دايرة قريبة ليك، خصوصا لو شخص يعني بيتدخل في امورك. في كمان ناس بتحاول تختبرك بكلامها، يعني تسألك أسئلة ملهاش لازمة علشان تشوف رد فعلك، فما تورطش نفسك في نقاشات ملهاش معنى. صاحب برج الميزان ممكن يبقى داعم ليك النهاردة، هيكون الشخص اللي بيسمعك من غير ما يحكم. أما مواليد الحمل والسرطان فممكن يزودوا عليك التوتر، فلو حسيت انك مش رايق خليك بعيد مؤقتا. في شخص من الماضي ممكن يظهر لك فجأة، سواء برسالة او تلميح، وده هيفتح عندك باب حنين قديم، بس خليك حذر وما تنساش ان هو خرج ليه من حياتك. برج الجوزاء النهاردة طاقتك ملفتة جدا، وده بيخلي فيه عين عليك من ناس حواليك، خصوصا لو ظهرت بخطوة جديدة أو لبسك اتغير أو فيك طاقة نجاح. حاول تبعد عن الحكاوي الكتير عن نفسك وما تقولش كل تفاصيل يومك. الفلك بيحذرك من حسد جاي من شخص بيضحك في وشك بس عينه مليانة غيرة، ممكن يكون من برج العقرب أو الجدي، فخلي بالك من نفسك، لأن الطاقة حوالين الجوزاء النهاردة مفتوحة، يعني أي حاجة ممكن تدخل بسرعة. لو حسيت بوجع مفاجئ أو صداع من غير سبب، ده ممكن يكون عين بسيطة. كمان يا برج الجوزاء انت النهاردة في فرصة صغيرة لمكسب مادي، ممكن تكون فلوس كنت فاكر انها راحت، او حد بيرجع لك دين قديم، بس في نفس الوقت مصروف مفاجئ هيظهر لك، كأنك بتدخل تشتري حاجة بسيطة وتخرج دافع اكتر من اللي كنت ناوي عليه.
لو بتتعامل في البيع أو المفاوضات خليك لبق وبلاش تسرع. في كمان تحذير من التوقيع على عقود أو التزامات مالية النهاردة، استنى يومين لو تقدر. برج الجوزاء دايما عنده حس تجاري قوي، فلو اتبعت إحساسك مش غلط. في حاجة هتحس إنها بتتعطل، بس دي مجرد مهلة كونية علشان تتظبط الموازين. برج الجوزاء النهاردة الحبيب أو الشريك حاسس إنك بعدت شوية، ممكن يكون فعلا بيراقبك أو بيختبر رد فعلك لما يختفي هو. فلو انت مرتبط بحد من برج السرطان خد بالك من سوء فهم بسيط ممكن يكبر ويتحول لخناقة. أما لو الحبيب برج الدلو فهتكتشف النهاردة حاجة غريبة في تصرفاته هتخليك تعيد حساباتك. في كمان حد من برج العذراء أو العقرب بيتابعك من بعيد، يمكن على السوشيال ميديا أو بيسأل عليك من ناس تانية. الفلك بيقولك خليك طبيعي وما تورطش نفسك في مراقبة مضادة، يعني ما تحاولش ترد بنفس الأسلوب، خليك أذكى. في آخر اليوم ممكن يجيلك تليفون أو رسالة فيها صلح بسيط أو عتاب ناعم، سيب الأمور تمشي بهدوء. ودلوقتي حبايبي وصلنا لتوقعات الفلك للجميلة امرأة برج الجوزاء. الفلك بيقولك النهاردة عندك طاقة جمال غير عادية، بس خلي بالك من التسرع في القرارات خصوصا في العاطفة. هتلفتي نظر شخص جديد ممكن يبان صديق في الأول لكن نيته فيها إعجاب واضح. الفلك بيقولك ان انت في شغلك النهاردة ممكن تبهري مديرك بفكرة او اقتراح، بس الفلك بينصحك خدي بالك من انك ما تديش اسرارك لزميلة ست لانها بتنقل الكلام. اما توقعات الفلك لرجل الجوزاء، انت عندك طاقة حركة ونشاط بس برضو متشتت بين كذا، يعني بين كذا حاجة. خد بالك من غلطة بسيطة ممكن تكلفك تعب كبير. في العاطفة انت بتفكر في شخص بس بتحاول تبين العكس، ولو عايز ترجع او ترجع علاقة قديمة اختار الوقت الصح وابدأ بخطوة هادية من غير غرور. رسالة الفلك لبرج الجوزاء، الفلك بيقولك مش كل اللي بيضحك صادق، ومش كل اللي بيبعد عنك بيكرهك. ساعات البعد حكمة وساعات الهدوء نصر. اتكلم وقت اللزوم واسكت وقت اللزوم اكتر. ودلوقتي حبايبي وصلنا لفقرة توافق برج الجوزاء مع باقي الابراج. الجوزاء مع الحمل حماس واتفاق لحظي بس بيخلص بسرعة، نسبة توافق 70%. الجوزاء مع الثور شد وجذب هو ثابت وانت متغير، نسبة توافق 55%. الجوزاء مع الجوزاء تفاهم ذهني عالي بس توتر عاطفي، نسبة توافق 80%. الجوزاء مع السرطان صعب التفاهم وانت بتتكلم وهو بيحس، نسبة توافق 50%. الجوزاء مع الأسد طاقة نار وهواء حلوة بس محتاجة توازن، نسبة توافق 85%. الجوزاء مع العذراء اختلاف في التفاصيل لكن احترام متبادل، نسبة توافق 60%. الجوزاء مع الميزان انسجام جميل وعلاقة مليانة ضحك، نسبة توافق 90%. الجوزاء مع العقرب جذب قوي بس خطير في العاطفة، نسبة توافق 65%. الجوزاء مع القوس توأم روحي فكري وروحي، نسبة توافق 95%. الجوزاء مع الجدي بيشوفك طاير وهو واقعي، نسبة توافق 58%. الجوزاء مع الدلو اتصال عقلي مذهل بس 2 بيتأخروا في الحسم، نسبة توافق 88%. الجوزاء مع الحوت خيال جميل بس صعب التطبيق ونسبة توافق 60%. وأخيرا رسالة الفلك ليك يا برج الجوزاء، الفلك بيقولك يومك محتاج صبر وهدوء بس النهاية فيها لمحة فرحة وارتياح.
حافظ على طاقتك، ما تخليش حد يعكنن مزاجك، وافتكر دايما انك لما بتبتسم الدنيا كلها بتتعدل حواليك. حبايبي الغاليين، بكده نكون انتهينا من قراءة وتوقعات اليوم. استقبلوا مني كل بشارة جميلة ومفرحة بلايك واشتراك للقناة، ولو اي حد عنده اي سؤال اكتبولي في التعليقات وانا تحت امركم ان شاء الله هرد على كل اسئلتكم. والى اللقاء مع فيديو جديد وقراءة جديدة باذن الله.